لي اللحية محسنة والشعر والكيسموه، وانا حاشاكم عايشه عيشه الكلب. في الليل كان مولي نعيا مع ولادي صغار كاع، واحد فوق واحد التشيشه، نحوس غير يرقدوا نرقد، غير يرقدوا نبروتي، غير يرقدوا نرقد، ونخلي الكوزينة تضرب تقلب، كوزينه تضرب تقلب. القش عندي كيسموه. كانت عندي واحدة التركية شيبانية ساكنة فوقي، كنت نشوفها من ذاك لذاك تهود عندي الدار مهربقة حالتي حالة. هي تقول لي ما نفهمش بصح تفهمني، تروح للكوزينة مسكينة وتقعد زعما تعاون فيا، حاشاكم تقعد تقيس في الجلاغ تاع الماكلة تقيس. صباح الخير عليكم. ما كان نهار وحده ورتنا باللي وصلت ولدها للمسجد قراو شوية قران. والله يا يوزا غادي نقطع ال sujet تاعي، لو كان انت جيت نيشان ولا جيتي اختي تاع مسجد وتاع قران والله ما ديري تيك توك تفرجي عليا. لو كانت تجبدي لك ورد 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 الصباح هذا اللي راكي تتفرجي فيا عليه انا بوجهي كي الطاجين، ماشي خير لك. محمد كي صبحت ما فخاخ او بغيوش بصح قعدت واقفة. ايا تجي مسكينه تلقى الوسخ، تلقى الكوش مقيوسين، تلقى نعيا غير وحدي، غير وحدي نجبد غير وحدي. وهو برا لعبها جايب مرا من البلاد، جايب مرا من البلاد، واه ميليسا عمري جايب مرا من البلاد. كان بكري يجيب مرا من البلاد زعما هذاك صاير راه قف السما مع الارض. تجي ديك التركية مسكينه كبيرة يقول لها كزيبان، اني عاقلة عليها كيما دروك، تعاوني تقيس لي ذاك الجلاق، تحط لي الطباسه تاعها هكا تستفهم لي ثلاثة، ما عنديش بزاف، غير ياكلهم ولادي تاع البطاطا تاع الكيسمو تاع غبينه واعرة واه عمري. ايا تقعد تبدا معايا تغسل، ايا والقش تقول لي زعما تقول لي علاه كي تغسلي بليت، شحال من خطره طلع لي قش عندها تغسله لي. بصح مسكينه كانت تقعد خيتي كلشي هنايا في الالمان يخافوا التريسيتي تجيهم غالي. ايوا هذاك الدايه تاع الهوية، هي تقول لي مليكة، هي نقولها انا واه، هي تقول دير لي هكا ما نعرفش نهضر، دير لي هكا، تقول لي قبل ما ترقدي غسلي، تقول لي نقي قبل ما ترقدي. وانا كان مولي ولادي الصغار بالعيا، شوفوا ولادي ما يعيونيش، ولادي ما يعيونيش كيما من تعيك الغبينه، غبينه الراجل تفشلك. والله ما يهموني طباسه ولا يهمني قش ولا يهمني والو. لو كان غير كان يجي عنقني ولا يقول لي انت يا عمري ولا انت يا مرتي ولا سمحي لي ولا بالك، هذيك الطاقة الايجابية تولي لك. بعيدة على داركم ما تعرفي والو، جايبه حراك تاع غراوين وزايدك الهم وزايدك الفقر. هذوك الغراوين جبتهم معليش صابرين على العمر والكبده حبيبتي. ايا وليت ندير كيما تقول لك، انا ولادي كل واحد فايتوه بعامين، كنت كل ساعة نولد. ايا من نرقدهم كاع نعقل في الليل مي كانوا يروحوا la crèche فاني ندير لهم كاع قشهم فوق ال fauteuil ولا فوق الطابله، نوجد لهم ال box تاعهم ندخلها في الفريجيدير. هذه زعما من وليت فتيت من وليت نتقدم. ايا وليت نحمي الماء وندير ديك الباسينه نغسل دوك الماعين من نرقدهم غير بشوية، ونواسي كوزينتي ونقيس ذاك الجلاق ونقي ديك الكوزينة، ما ندوش ما والو، خاطرش نغسل فمي، خاطرش ما نغسل. الفقر الغبينه، شعري يابس، مغبونه، كارهه حياتي، مخلوعه. ايا ونروح نرقد، خطره يجي على الربعه، خطره ما يجيش، خطره يجي، خطره. هذه هي 15 عام عذاب. اي الهم هو oui دودو. انا هذاك على صوالح عليا انا عشتهم عمري غير بشوية بشوية. مادام نفواياجي بلاتي كي خصوني الدراهم يعطوني. oui brioche. انا عندي واحد الكاشي نشربها تاع dépression، راني في واحد 5 ايام ما شربتهاش زرق، اقسم بالله لما نشربها هنا يحصل لك 60 مليغرام. وعندي cachet تاع الرقاد tellement اللي راني نعيا ب l'anesthésie كلشي فاني مانيش نشربه، فاني كي نشربها تقولي راني باغي نموت. صباح النور جولدن حبيبتي، اقسم بالله العلي العظيم ما يغيظك الفقر وما يمرضك الفقر، الغبينه ال choc. كيما انا لحيت الطفيه من دخلت عليا تشوكيت، جاتني على العقايب. حوجي حله في الايمان، حوجي حله في المصاحف، ويا حوجي شصرا فيا. ما خايتي كي بغيتيني نوقف وكي بغيتو لي ستومتي ما تطرطقليش، كي بغيتوني ما نديرش les opérations. وحده طلعت دير ال live قالت كنت درت les opérations تاع الجلد، الله يعطيك الجلود ان شاء الله، ولا درت les opérations. واش دخلكم؟ ما كان ما دخلكم فيا. اللهم امين حبيبتي. هذا خطره بنتي جابت لي التابلت وقعدت: ماما شخصك شخصك ن commander لك؟ عجبوني ثلاثة تاع les robes. قلت لها: commander لي. بنت الكلب هذا، نغبنت عليكم وتمحنت عليكم، نتوما تاكلوا وانا نشوف. والله العظيم انا على هذا، شوفوا، صباح النور لويزا حبيبتي، ربي يحفظك الجغير. انا على هذو اللي راهم طالعين في les lives par exemple ويهضروا على رجالتهم، كيما هذيك اللي طلعت خطره وقعدت تهضر على رجالتها، ولا هذيك الزيوتي تاع الهم هذيك. انا كي جبت لي ما انا هذيك كاع ما نسمح لهاش وما قالتش سمحي لي. انا ماما مسكينه راقده في الكوما، مريضه مسكينه، قجعه، تتمشى مسكينه غير بالمريكزه، تخنع، حالتها حاله، كما قال لك قلت الشيء والكي يسموه. ايوا طلعت عايل لي انا ماما، كيقول لك كي بغيتوني نسمح لها، ما طلبتش حتى السماح، طلبتش السماح مني انايا. هادو ماشي فريده، bonjour حبيبتي. هادو اللي راكم تشوفوا فيهم ماشي راهم يخدموا على ولادهم. قال انا ندير live نكلاشي ملوكه باش ندخل الدراهم. هادو باغيين الحطه وباغيين الرياء، باغيين هكا، باغيين يعيشوا شخصية ماشي شخصيتهم. باغية توري لك هي دير الماركه، دير لابسه الماركه، بصح تكذب، ما كانش كاع من هذيك الهضره. كيف انت تلبسي ماركة وبنتك معمره la diarrhée دايرة بها ال live معنقتها؟ هذه كاع ما كايناش منها خواتاتي. يستحمروا في les abonnés، يستحمروا في الشعب، يعطوا في واحد النظره، بصح كاين، انا نعطيكم باللي بالك 90% صاي يتحلبوا لهم. كذبش عليك، وحده تطلع ترحل من بلاد وكيسموه ارواح وضربتني، دارت لي، عملت لي، هذه اللي مولات المشاكل، وتلقيها طالعه هي وياها. عزيز mon frère، هنا ما تفهنا، حقلك يدير erreur. اختي، حنا فاميلتنا وكانت تضيع معايا، صاي نايفها نايفها، ما كان صاي تلقي الخير وتربحي. انا كاين جماعة لو كان شوفوا، لو كان بويا يجي في الجاه، بويا الله يرحمه يجي في الجاه هكا يطبطب عليا يقول لي: بنتي م -م -م. يقول ابويا غير اسمح لك، انت هنا فوق راسي صاي.